بسرعة مسكال مقاويت عسرته عوقو كحافت قويرو نزمنا زنحة برهان مسكال تحاويو عالم زكاوحة عيد بغن إدافينهم كي برت عاوت كن اكتابير أي حدقن نتينا هيوت مرت نجستي إلا تنسأت بفقر تدريقا كورمنا وإير سالم بمسكالو تماريقا بس معاب هو ولد ومنفس قدوس عادو أملاك أمين سلام كرستاس يوزحلكم سرالو الإكزاوير بيتسم ماينوتيب كميك أنكم مباركس لما عانتي مقاويت عسرته رخوته مسكال ويقع عديناك قدستي إلاني نمسكال علشا زرخوته اللي إياه مإلاسي جمرات مسكرم عسر شوعاتن تخون مسكال زتارخوكن مقاويت عسرته إيمو كعب صحنا مباركس سلا عدينا قدستي إلاني تاريخا كمدما كمي كيرئيو مسكال تاريخيون زبل بحصر زبالة من قدي قابزون ببقوة كأروال خمية سنهاي مكتتال أنا قناع بيتي كويتانا إيس كرستوس تسقلو المسكال انت زي كوينس بخالي أي مكحانية قالاتيا معراف شدشته فقد عزرت شدشته كمتي نبي مسيح عم مصحف صحيفو وزلو كويتانا أملقنا المدانينا إيس كرستوس نتين زمانات بمأسر موت تأثيرو نابزي الستدرويو إن تشقريرا زنبرة عف دقة جنس تعاصوا عدامن زرون كبارنا دياولس كم مأسر تحديات كفتحو استعاصوا جنس كفتلو كيتانا مدهنينا يس كرستوس مرجمنا صيرون عالم بملء بجا بمخان أملاهوي فقرو أمسكال جليسنا أيو بزي غا سيطان تسعيرو دقي أدام كعا بتي سلاموا أملاهنا سلام رخيونا زفترات معرف كلته فقدي عسرانا روعتن قلاتيا معرف سلسته فقد عسر سلسته إيفوسن معرف كلته كفقد عسر تسلسته خسكا عسر شتشته قلاسيس معرف حادة كفقد إسراء إساياس معرف تشعنده فقد شتشته انتخونا كن كفاء زي عارفو صغر مسكال زخونو أيود ساعوتو من كور مسكني أملخنا تأمرات يقبر سلازنوارا بغن إيه تلعيلهم سمو خيل العال فصيمو دماك تلعالو كابزي توكيسو من بار نخور مسكال مستي نايتهم كلتا شفاتو بيمان تساقامن مسكويتات تساقيلهم اللو زنورو كلتا مسكال جيرم كاويرم وو إيوم هزو إيرسالين كاويان أول عليو كحافكم زوح فولو كوارو كمزي إلو نلعلا خلت كلتم إتعامتات كاتسالاكا بزحي كحافن نوحات كيزان سلعالا كعااتي كحاف مبراخو كندقوا وخوانا دحر بزح كيزا انبار عاول علي مسكال كورستوس فقر زنبارا نقستي إلاني نوردا نقوس قسطنطينيس حيزا مسكال نمركاو كعزانا إيرسالم جمرات إيرسالم آتيا كعان حدا عبيش ماقلا أيداوي كرياكوسس تبعالي سبعي رخوات ماين ميقون كالكيلا خاعة كامزت أمي كوارات أمو نسودما نابتي كور مسكال تقابيرو زنبارا بوتا مريحوا كادا ناتي ملكتاوي دم زفاسسلن ملكتاوي سقا ناي أملقنا يسوس كريستوس تقورسلن مسكال كعا كابت تقابيرو لزنبارا بوتا نمركاب عسر شوعات مسكر قعتات يجمرة بعسرت مكاوي تما كور مسكال تراخوا كمتي أقدي مستقلسة مسكال ناقويتانا أملقنا يسوس كريستوس تأمرات يكبر موتاني تنسس لزنبارا نتي استرخوا سلسته مسكال موت أمتي أمو فتنو وأمو كباري تأمر سخانة مسكال كويتانا أي مدهانينا أيس كريستوس نتي موت أتنسو بزيد ما كلهم كريستيان تحوزو نغور مسكال كعا بقنبارم تدفئم سقودلو قداسي سريع مدمان أملاخ أمسكنو حادا يساق استوعالي سامراوي كنا مسكالوت سامراويان كوينو نمنتاي نخونتو تدخمو نمنتاي خان عزايت مسكال تسقدو إنا بلا نخرستيان أباج ولن قصيلو اتسامراوي أبتي بوتا حماق مرير ماي نبار أمو هايمانت كن قنعتن رتعتن انت خوينا نزي مرير ماي ناو طعم ماي كتغير إيا ناي مسكال حيلي انت أرئي خمني كعاب إيسوس كريستوس كأمنية إنا بلا ناي لكسي قالات إناقر نبارا إزي كبير كلا أودوكيس زسمو كاهن منفساوي كان اتسمع قاري وقعا توقسو بدحر زي اتي كان مسكال حيزو ناتي ماي إنا بارخنا أملاخ صلي اتمريرن زي طعمن ماي كعا عزي طعمن زسته ماين كونا اتوم هزود ما نساتم انسسومن حاويرم ستيو افتي بوتا كعا بيت كريستيان هانسو اتا ماي نكريستيان طعمتي نزي امركنا مرار نبرت امو يساق سامراو كستي إلو ناتي ماي مستعامو بطعم مرير زي طعم كوينو رخوا امو ازيو بلبنا كوهاي بخرستوس امنا نا يرسالم نزنبره إبسكوبس كويدو كعا تتأمى كريستيان كونه بركة مسكال مسكولاتنا يخون آمين قال أي تاريخ قدس مسكال كور مسكال بنغستي إلاني دحري مركاو
ሰይጣን ካልኣይ ግዜ ንመስቀል ንከጥፍእ ካሊእ ሜላ ደለየ ሓደ ግዜ ካብ መኳንንቲ ንጉስ ፋርስ ናብ ኢየሩሳሌም መፅኡ ናብ ውሽጢ ኢየሩሳሌም ኣተዎ እሞ ኣብ ቅድሚ እቲ ክቡር መስቀል ዓብዪ ብርሃን ደሚቑ ክበርህ ረአየ ኢዱ ዘርጊሑ ከዓ ነቲ መስቀል ክሕዞ ደለየ እንተኾነ ሓዊ እሳት ካብቲ መስቀል ወፂኡ ኢዱ ኣሕረሮ እቶም ክርስቲያን ከዓ ስራሕ መስቀል ዓብዪ እዩ ክርስቲያን ዘይኮነ ሰብ ከዓ ክሕዞ ኣይግባእን እዩ በልዎ ንሱ ከዓ ንኽቡር መስቀል ንክልተ ዲያቆናት ኣሸኪሙ ናብ ዓዱ ናብ ፋርስ ወሰዶ ኣብ ቅድሚ መንበሩ ገዝኡ ዓሚቕ ጉድጓድ ኣኹዒቱ ከዓ ንክቡር መስቀል ቀበሮ እቶም ክልተ ዲያቆናት መስቀል ኣበይ ከም ዝተቐበረ ምእንቲ ከይነግሩ ኢሉ ድማ ቀተሎም ነዚ ክገብር ከሎ ግና ሓንቲ ካብ ኣዋልድ ካህናት ዝኾነት ጓል ኣንስተይቲ ኣብ ቤተ እቲ መኮንን ኮይና ብመስኮት ትዕዘብ ነበረት እዚ ኩሉ ምስ ተፈጸመ ከዓ ናይ ሮም ንጉስ ሕርቃል እዚ ወረ ሰምዐ እሞ መስቀል ካብ ኢድ ፋርሳውያን ንምምላስ ሰራዊት ኣኽቲቱ መፀ እታ ኣዲማ መስቀል ኣበይ ከም ዝተቐበረ እትዕዘብ ዝነበረት እስራኤላዊት ጓል ኣንስተይቲ ድማ ንንጉስ ሕርቃል ሓበረቶ ናብቲ ቦታ ከዓ መሪሓቶ ከደት ንጉስ ሕርቃል ድማ ንኽቡር መስቀል ካብቲ ተቐቢርዎ ዝነበረ ቦታ ኩዒቱ ዳግማይ ኣውፅኦ በዚ ከዓ ኣዝዩ ደስ በሎ ክርስቲያን ብምልኡ ድማ ጠፊኡ ብዝነበረ መስቀል ዳግማይ ብምርካቡ ተሓጎሰ ንጉስ ሕርቃል ከዓ ነቲ ዝተረኸበ ክቡር መስቀል ብልብሲ መንግስቲ ኣጓናፅፎ ክቡር ዕፀ መስቀል ንኻልእ ግዜ ዝተረኸበሉ በዚ ዕለት 10 መጋቢት 614 ዓመተ ምህረት እዩ በረከት ቅዱስ ዕፀ መስቀል ምስ ኩላትና ህዝበ ክርስቲያን ይኹን ዘፍጥረት ምዕራፍ 17 ፍቅዲ 10 ክሳብ 13 ገላትያ ምዕራፍ 3 ፍቅዲ 13 ቀዳማይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 1 ፍቅዲ 18 ኤፌሶን ምዕራፍ 2 ፍቅዲ 13 ክሳብ 17 ቆላስይስ ምዕራፍ 1 ክሳብ 24 ገላትያ ምዕራፍ 6 ፍቅዲ 14 ፊልጶስ ምዕራፍ 3 ካብ 18 ክሳብ 19 ኣሜን እምበኣርከስ ሕፅር ዝበለት መንፈሳዊት ግጥሚ ብስራተ መስቀል ትብል ካቅርበልኩም እያ ኣብ ጎሓፍ ተቐቢሩ ንዘመናት ዝፀንሐ ብርሃን መስቀል ተሓዊኡ ዓለም ዘጋውሐ ኣይድብቕን እደፊኖም ከይበርህ ተዓወት ግን እግዚኣብሔር ኣይሓደጎን ነቲ ናይ ህይወት ትእምርት ንግስቲ ኢለኒ ተንስአት ብፍቕሪ ተደሪኻ ካብ ሮም ናብ ኢየሩሳሌም ብመስቀሉ ተማሪኻ ኣረጋዊ ክርኬዎስ ቦትኡ ሓቢሩላ ብትክዕ ዕጣን ምልክት መስቀል ተገሊፅላ መጋቢት 10 እዩ እቲ ናይ መዓልቲ ዓወት መስቀል ጎይታ ተረኺቡ ዝሰዓረ ንሞት موت زتنسى حيلي نسأل زبارة اتي مرير ماي سامراوي بمسكال تعيمو زنبارة كاف فراست موليسو بنقوس حرقالي داقماي برهي مسكال بخوري بقالي مرقم استسعارلو سلام زسفنلو نحناس نمكحينا بخور مسكالو انكو عاوز حكم ناوزع علت مسكالي يخوننا نيوتنا بركات كم إلاني نخون نمسكالو ديليتي كم حرقان نخون نخورو حلوتي آمين إكزابير أملاخ ناي مسكال بركات إحدارنا مسكال حيلنا أيو مسكال صنعاتنا أيو مسكال بيزانا أيو ننعمن يدحننا أيو آمين يدحننا وسبحات لإكزابير